قد تستغرب كلامي ولكنها نصيحة. لا تبحثوا عن الحب، نعم لا تبحثوا عن الحب فقط رغم كل ما فيه من جمال ورومانسية وعاطفة، بل ابحثوا عن الأمان قبل الحب، عن الاطمئنان، عن ثقة لا تهزها شكوك ولا عواصف. ابحثوا عن الصدق، الصدق الذي يلي الوعود والكلام، عن الديمومة لا عن دهشة البدايات والافتتان. ابحثوا عن لهفة وشغف لا ينقطعان، عن سند واحترام لا يذبلان ولا يذويان. ابحثوا عن الرحمة والتقدير والرغبة بحياة مشتركة، لا عن حب عاصف في بدايته وكأنه بركان ثم يخمد ويموت وكأنه ما كان. الأمان والاحترام والديمومة قبل الحب وهمومه.